السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم هيم في المطبخ. النهارده هعمل لكم كيكة بالبرتقال سهلة وبسيطة. عندي 4 بيضات، بيض احمر، عندي كوباية ونص برتقال فريش، عندي كوباية الا ربع زيت، كوباية ونص سكر، كيس فانيليا وكيس بيكنج باودر، وعندي 3 كوبايات دقيق. هنزل الاول في الخلاط بالزيت والسكر. هحط دلوقتي كوباية الا ربع زيت في الخلاط، وهحط كوباية ونص سكر عليه بردك في الخلاط. حطيت كوباية الا ربع زيت وكوباية سكر، وادي نص كوباية سكر كمان اهي عشان كوباية ونص. هضربهم في الخلاط كده. انا بضرب الزيت مع السكر في الخلاط، انزل عليهم بكوباية كوباية البرتقال على زيت السكر وبضربهم في الخلاط. هحط دلوقتي ال4 بيضات عليهم. نزلت بال4 بيضات في الخلاط وهضربهم وارجع لكم تاني. انا دلوقتي ضربت الزيت مع السكر الاول، كوبايه الا ربع زيت مع كوبايه ونص سكر، وبعد كده رحت نازله عليهم بالكوبايه ونص برتقال، ونزلت عليهم بال4 بيضات. هضيف لهم الفانيليا واضربهم ضربه كمان ونرجع مع بعض. انا دلوقتي ضربت المكونات كلها في الخلاط. انا ضفت كيسين فانيليا، ما ضفتش واحد بس، لقيت كيس هيبقى قليل. هنزل هفضي بقى كيس البيكنج باودر على الدقيق، وهنزل مقدار حبه حبه وهقلب حبه حبه واقلب، مش هنزل المقدار كله مره واحده. دلوقتي انا ضفت كيس البيكنج باودر على الدقيق، هقلبهم قلبه كده، وهنزل بقى جزء جزء بالخليط اللي انا ضربته في الخلاط السوائل كلها، وهقلب جنب واحد. ابدا اقلب فيه لغايه ما المكونات كلها تختلط مع بعض. هخلطهم وارجع لكم تاني. دلوقتي المكونات يا حبايبي اختلطت كلها مع بعض. انا هجيب بقى صينيه مقاس 28، هنزل فيها الخليط كله في قلب الصينيه، وانا مبطناها بدقيق. مبطنه الصينيه بدقيق. هنزل بالمكونات دي كلها مع بعض، وانا مسخنه الفرن من قبل ما ابدا في اي حاجه على درجه 180. بسم الله الرحمن الرحيم. هدخلها الفرن، هتاخد ساعه الا ربع. عايزه تقسميهم على صينيتين انت وراحتك، بس انا بحب اعملها على صينيه كبيره بتبقى حلوه. دلوقتي انا هروح ادخلها الفرن، وبعد ما تخرج من الفرن هوريها كده. يا حبايبي عملت معاكم كيكه بالبرتقال. بصوا هشه وجميله وطريه، اتمنى تعجبكم. ولو عجبكم الفيديو تدوسوا لايك وشير وتفعلوا الجرس وتشتركوا لي في القناه، وشكرا لكم.